السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم شرحنا شلون تشغل كريتوس الجزء الأول على محاكي A3 X2 مال PS2، الألعاب مال البلاي ستيشن. هذا الشرح يعني ينطبق على كل النسخ، مو نسخة واحدة، على كل النسخ. هسه خلنا نبدي هسه بالشرح. هسه هاي اللعبة ما بيها أي مشاكل، هسه مثل ما تشوفون. هسه خلينا نبدأ بالشرح. هسه أول ما تنزلها يكمل التحميل، تروح على كلمة download. هاي النسخة هيجي تلقاها، تمام؟ لازم تضغطون عليها، تدوسون كلمة لصق لو نسخ، بس اللصق أحسن شي عشان ذاكرتك صغيرة. نرجع هسه بس على هذا ثلاث شخطات لو هذا الزائد، مجلد جديد تسميه يعني أي اسم، أي اسم يجي ببالك، تمام؟ أي اسم، مثلا شرح على مود شرح، نسخة هنا لسه. خلنا نروح هسه على المحاكي. بعد ما نروح على المحاكي ندوس التالي، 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 استرداد البايوس. هذا مين تجيبونه؟ راح كله راح اخليهم اياه على صندوق الوصف بالوصف او التعليق مثبت، كلهن موجودات هنا، تقدر تنزلها. هسه ندوس على استرداد البايوس. اول ما تدوسه راح يوديك هنا بال download، انت تنزلها منين؟ راح تنزلها، اقرا هنا، ما اقدر احكيها، تنزلها من هنا من قناتي، تمام؟ تدوسون عليها. هذا ملف بايوس. اول شي تروح على زرتارشيفر، نروح على زرتارشيفر، ضغطين هيك او ضغطة واحدة استخراج، تمام؟ دوسه هيك. هاي هسه بروح على المحاكي، بس من خلف دوس هنا، دوس على هاي، تمام؟ دوس عليها هيك مرة واحدة صارت، دوس هيك تالي. هسه هنا شو نسوي؟ ندوس على هذا الزائد، تمام؟ نرجع شوية، نرجع شوية، خوش، نرجع شوية، ندوس على الشرح، المجلد اللي سويناه، دوس على استخدام هذا المجلد، دوس التالي، نبنها. هاي هي اللعبة، دوس عليها. هاي اللعبة اشتغلت، تشتغل بأي نسخة جربوها، أو شوف بأي نسخة، بأي نسخة ننزلها من عندي. راح كل شي تلقونه بصندوق الوصف أو بأول تعليق مثبت. خوش، و هاي إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك. مع ألف سلامة.